انت بتعملي ايه يا منى؟ دي مش مسكره. دي وحشه ودي حلوه. انت بتعملي ايه يا منى؟ دي مسكره. والله انا بدوق، عايزه اوصل لواحده مسكره. طب ما انت لسه بتقولي واحده مسكره دلوقتي. لا ده انا غلطت. غلطتي. ده حدقه. انا عايزه اوصل لحاجه، يعني واحده فيهم تكون مسكره كده، زبديه كده. تامر انت بتعمل ايه؟ دوقي دي مسكره. طب ايدك لو سمحت. ايه انت هتاكلي لوحدك ولا ايه؟ يا بنتي هاتي واحده، وانت هتاكلينا ولا ايه؟ ايدك هتوحشك. دي مسكره؟ دي عسل نحل. حلوه؟ طب الحمد لله انت لقيت واحده مسكره. يا يا بنت هتاكلينا. اوعى. يا بنت انت هتاكلينا. يا ابني حرام عليك، هو انت كل ما تلاقيني قاعده باكل؟ كل ده ايه يا منى ده؟ تامر انت كل شويه تبص لي في الاكل لما انا وجعت ليك بص. واحده حلوه، انا ليك واحده ايه حلوه. ده؟ انت عارف ان انا بحب المشمش. يا تامر بصي. هو يا بنت هتاكلينا ولا ايه؟ انا بحب المشمش. عاوزه المشمش؟ بوسي. هات يا تامر من التاني. هديك، مش هتقولي لي ابوس ايدك؟ يا بتاع المشمش، يا بتاع العوار المشمش. يا بتاع العمر. ايوه